إن هذه تذكرة. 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 أيوه. إن هذه تذكرة. إن هذه تذكرة. إن هذه تذكرة. أيوه. إن هذه تذكرة. الله الله الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. الله. يا سلام. سلم. الله. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. الله الله الله. إن هذه تذكرة. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. سبيلا. إن هذه تذكرة. تذكرة. إن هذه تذكرة. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. الله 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 الله. عزت رازين السماء. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. أيوة. وما يلقاها إلا الذين
الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ حسنین گفت کرد بزن من اینو بزنم تو کرد ببینیم میشه آره بعد از نیم ساعت یادتون بسند ما این احمد رو میخوام بله ما این احمد حالا شد بله وما يلقاها